نروح كمان للمصري اليوم، فهكتور كوبر يخطط لمفاجآت بوركينا فاسو بطريقة لعب جديدة، وعبد الشافي يعود، وكوكا بديل مروان، وأسامة نبيه. واجهنا الأصعب من الخيول. طبعا احنا بمقاييس القوة احنا يعني في هذه البطولة واجهنا مجموعة مباريات اعتقد ان هي مش اصعب، هي نفس المستوى، لكن بمقاييس القوه وبمقاييس الخبره. يعني احنا واجهنا غانا الاصعب، واجهنا الكونغو، واجهنا المغرب الاصعب، واجهنا اوغندا رغم ان الناس بتقول ان هي مستواها اقل كخبره، لكن عندها فريق قوي جدا. نجح ان هو يتعادل مع غانا في بدايه مشوارها في تصفيات كاس العالم في عقر درعا. عندنا منتخب مالي ايضا كان منتخب قوي جدا، بيقدم كره جميله جدا، لكن احنا يعني لابد ان احنا حاطين الموضوع في اطاره المناسب. لقاء الغد امام بوركينا فاسو حاطينه في اطاره الصح، منتخبنا حطه في اطاره الصح. البدائل اعتقد ان الراجل الخواجه كوبر نجح ان هو يتعامل مع كل مباراه كانها وحده واحده بعيدا عن المباريات الاخرى. يعني دايما تلاقيه حاطط ازاي يفتح الملعب، ازاي يقفل الملعب، ازاي منطقه المرمى مصر تبقى مقفوله تماما امام المنافسين، ابتعاد الكرات الخطر عن منطقه مرمانا، عدم استعجال اللاعبين الفوز. يعني احنا لو لاحظنا يعني مباراه المغرب اللي احنا حققنا فيها جبنا الهدف فيها في الدقيقه 87، يعني كان الناس بتسال وانا كنت متوقع، لان لو لاحظنا مباراه تونس وهي تنتمي لمدرسه شمال افريقيا زي المغرب بالظبط، الهدف جاء في الدقيقه 91 او 92. سيناريو الرجل يخطط له، فترات من المباراه بيحاول يضغط هجومه على المنافس، ونجح لحد دلوقتي في كل المباريات اللي لعبها بالتكتيك اللي هو بيعتمد عليه في غانا امام المغرب.